بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، صلوا على النبي. اليوم راح نعطيكم واحد l'astuce درتها، على كل حال نزيد نعاودها لكم هكذا. بسم الله. شوف، كي تحب تذوق الماكلة نتاعك، اللي ما عندوش ال goût هذه، شوف، عندنا شوية ماء هكذا، عندنا شوية ماء وعندنا العصرات تاع القارص هكذا، نزيدوا له شوية تاع القارص. ها شفتوا كيف هذه درناها، وفي الاعادة افاده. بسم الله هكذا، بسم الله. شوف، كي نحب نذوق هذه المرميطه هذه، هانا باش نشوف ال goût تاعها. اليوم راهي عندنا شطيطحه تقربيع بزاف والعس. شوف شوف، الله يبارك ما شاء الله، شطيطحه تاعنا هذا راه في زوج فيهم شطيطحه، الله يبارك ما شاء الله. كي يكون عندي الماكل ولا باش يكون ال goût تاعهم ندير هكذايا. بسم الله. الماء فيه القارص، انا نشربو، نتوما اللي يحب يشربو يشربو، اللي يحب يرميه يرميه. ها تذوق المرميطه هذه، من بعد تزيد تعاود، ها تعاود تذوق ال deuxième نتاعك باش تلقى البنه هذيك هي الصح. فهمنا؟ وخاوتنا، واش راح نقول لكم؟ يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. كاينه واحد الطفيله صغيرة راهي دارت عملية، ادعوا لها بالشفاء، ادعوا لها بالشفاء، ادعوا لها بالشفاء، وان شاء الله ترجع سالمه غانمه ان شاء الله لوالدها يا رب العالمين. طفله صغيرة ملائكه، وان شاء الله ادعوا لها، الدعاء تاعكم ربي سبحانه يستجيب له ان شاء الله. ادعوا اخيك في الغيب يستجيب لك ربي ان شاء الله. وانتم هذه الطفلة ما تعرفوها ما والو، ادعوا لها بالشفاء، ادعوا لها بالشفاء، ادعوا لها بالشفاء ان شاء الله. دارت عملية والمرض تاعها شويه، يعني الانسان ان شاء الله ربي يشافيها، ربي يشافيها، ربي يشافيها، ربي يشافيها، وزيدوا ادعوا لها شوية انتم الشفاء. ويعطيكم الصحه، بارك الله فيكم وجزاكم الله خير.